صباح الخير ومساء الخير على اختي وحبيبتي وخالتي، ان شاء الله قاعد تكونوا غاية وتكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله يا ربي راح ندبر عليكم تدبيره تدعوا لي عليها كاع حياتكم ان شاء الله. شوفي كاع ولادنا كرهونا وكاع ولادنا اللي نطيبوها ما تعجبهمش، نحشوها لهم احنا فاني ما راناش ساهلين. وصفه ساهله وبنينه بزاف واقتصادية. كاع كي يجيبوا لكم رجالتكم الدجاج كاع تقلعوا منها الصدر وتقلعوا، يعني يعياو يقعدوا لكم هذاك سرسور الظهر الجناح وحده، هذوك اللي ما يعجبوناش نديروهم des morceaux نخليهم في الفريجيدير في الفريغو يجي نهارهم. ديري معاهم هنايا حبه بصل، زوج حبات ولا ثلاثة بطاطا على حسب وليداتك. درت حبه طماطم، حبه بصل، ثلاثة بطاطا وجوا حار، ودرت دوك العظيمات رميتهم كاع في ذا ال sachet مع الدجاج. درت الجوا تاع الحار، هادو الساشيات تاع الشوا. درت هاد الحبة تاع بصل قطعتها هكا des rondelles تعطيها بنه ويطيب لكم بالخف الدجاج، و même البطاطا طيب بالخف. ديري كل شيء خضر كيما كي تشوفي. حبه طماطم فاني des rondelles باش تذوقي بيها، تجيك يعني كيما البطاطا كوشة ولكن سريع وبنكهه الشواء. هادوك البطاطا تاني درتهم هكا des rondelles كيف كيف ونعمرهم. ديري كاع شا عندك اللي تبغيها ديريها. المهم هنا زيدي كاس ونص تاع الماء، ما عادي من الحنفية، يعني مشي بارد ولا مشي دافي عادي. زيدي ربع كاس تاع الزيت، زيدي نص مغرف تاع زبدة، نص مغرف برك، وبدي ديري في les épices. انا هنا درت sachet تاع ماجيكو، هذا يعطيها بنه شابه بزاف تاع الدجاج، وما درتش الملح درته وحده. درت معاه شوية تاع زعتر، وزدت شوية les herbes de Provence، هادو اعشاب بروفونس، لا ما عندكمش ما ديروش، ديروا غير زعتره. هنا درت شوية كاري تاع الدجاج، ونبدا ندير في les épices فلفل الكحل، الكركم، سكنجبير، فلفله حمراء، درت الحلوة ودرت الحارة باش يتنسم لي مليح الطاجين ولا هذيك la sauce. ومن بعدك درت القزبر مرحي والثوم مرحي voilà. وفي الاخير درت شوية تاع la moutarde اللي عندكم تعطيها تاني بنه شابه كيما راكم تشوفوا. من بعد نحرك ال sachet تاعي قد ما يتخلطوا دوك les épices مع هذاك الماء، لازم تحركوهم غير بشوية باه ما تنتقبلكمش ال sachet. وتجيبوا هذاك اللي يجي معاه هاد الساشيات يجي معاهم سلك، حزموه من الفوق، خلوه لل sachet باش تنتفخ، روحوا كاع من الفوق وحزموه، sinon ديروا خيط عادي وزيروهم مليح. المهم هادو الجوانب تاع الساشيه مع الراس تاعها خرجوهم بهذه الطريقة كيما خرجتهم كيما وريت لكم، وتدخلوها طيب، ما تشعلولهاش من الفوق غير من التحت، وزيدوا لها النار، يعني النار زايدة من التحت، تشد لكم من 30 دقيقة حتى 45 دقيقة. كون تشعلوا لها من الفوق راهي ال sachet هذيك تنحرق لكم، فهمتوني؟ يعني حتى كي يطيب اللي بغيتو تحمروه حمروه، mais انا صدقوني والله ما شعلت له من الفوق، يعني طيبته غير من التحت وحمر وحده. ياك نفتح امامكم ونشوف، يعني لقيته حمر ما شاء الله. هذا هو، راح نفتحها امامكم يعني باش تشوفوا تجي فيها كمية تاع مرق يجي روعه روعه، هذيك la sauce تجي ما شاء الله، جا بنين بزاف، تقولوا درته يعني بجاجه complet ولا شوش كاع ما شدرت فيه، صدقوني غير كلاوه بالفرحه. و même انا فرحت يعني كي حاجة اقتصادية. شوفوا داك العظام راني نخزن فيهم زعما باه ما يفيقوليش، باه يحسبوا بالدجاج تاع بصح وبو صحيح. المهم دبرت عليكم ودبرت على روحي ثاني كي تكون غايبت لكم طبق ساهل وبنين، راكم عارفين الصغار يبغوا البنه voilà. هذه شوفوا كي طايبه البطاطا، بغيت نوري لخواتاتي برك، تجي روعه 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 ما شاء الله، جربوها وردوا لي خبر، متاكدة مليار في المية غادي تعجبكم وتولوا تقولوا لي يعطيك الصحة. نتوما ديروا الدجاج الا كان عندكم des morceaux شابين ديروا، انا غير بغيت نعطيكم الفكرة، فهمتوني؟ بغيت نوصل لكم الفكرة وانتم نعرفكم شاطرات وفحلات، الله الله على بنات بلادي. المهم حبيبات قلبي في الاخير جمجموا لي ديك الجمجمة الشابة والحلوه كيفكم، وربي يخليكم ليا ان شاء الله. واللي دخلتوا جدد معنا مرحبا بكم، الدار داركم، ما تنساوش ديروا abonner وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. استودعكم الرحمن الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.